أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وخزيا إلى الأذقان فهم يطمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم ما أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر فخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فحزبنا بثالثين فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تعودوا لنرجمنكم ويمسكنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن يمسكم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم تهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يؤتي الرحمن بذنب لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جنود من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة إذا ما يأتيهم من رسول إلى ذنبه يسابقون. ألم يركم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وليكن لما سمعوا الذين هم يرون. وآية لهم الأرض بين الرحيمها وأخرجنا منها حتى قبل يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من السلوم ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم ولا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض مما لا يعلمون. وآية لهم الليل سخر والنهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى بلغ العرجون القديم. والشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وأطعموا من لو يشاء الله تعالى إن هم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يعبدون إلا صيحة واحدة وهم يقسمون. ولا يستطيعون توفيقا ولا إلى إليه يرجعون. لقد الشمس إذا هم من الأجداث سيارة يسلون. قالوا لا ويلنا وما أرسلنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا صيحة واحدة وقيل هم الذين مخبرون. واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم محبطون كافرون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون وهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. ممتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق فلا يعقلون.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لكم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فبيحرقوا بهم بما يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب وفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنون قولهم إننا نعلم ما يفسدون وما يريدون. ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة إذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر النخل نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بل هو الخلاق العليم. إنما ملكه إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.